بسم الله الرحمن الرحيم، صلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناة مملكة الجزائرية. اليوم إن شاء الله جبت لكم طريقة كيفاش تخليو الملابس تاعكم بعد ما تغسلوها في الغسالة تخرج لكم نظيفة وما تكونش فيها ريحة الكمكمة هذيك، لأنه بزاف أخوات قالوا لي في التعليقات حتى ولا غسلناهم بمنظفات غالية والماشينة تاعهم ولا الغسالة تاعهم يعني جديدة مي يلقاو الملابس تاعهم فيها هكذا بقع وكشغل ماشي مغسوله. اليوم ان شاء الله راح نعطي لكم السبب تاع هذا الشيء هذايا وكيفاش تعالجوا هذا المشكل. نتمنى ان شاء الله تشوفوا الفيديو حتى للنهايه وما تبخلوش عليا باللايك اللي عجبتكم الوصفه واشتراك في القناه اذا ما كنتمش مشتركين وتفعلوا الجرس على الكل هكذا باش يوصلكم كل جديد القناه. وانا نخليكم مع هذه التدبيره ونتمنى لكم فرجه ممتعه. وعلى بركة الله في التدبيرة تاعنا. أول حاجة راح نوجدوا واحد المنظف اللي به نغسلوا الأجزاء الخارجية اللي تبان على برا تاع الغسالة، ومن بعد نروحوا للأجزاء الداخلية. عندي هنايا في إناء راح نستعمل هذا القرص الخاص بغسالة الأواني، وراح نفرغ عليه قيس من 800 مليلتر عفوا، حتى الريتلة تاع الماء يكون طبعا ساخن جدا ولا مغلي باش يذوب لنا هذاك القرص بكل سهولة. أنا هنايا راح نستعمل الملعقة الخشبية باش يذوب لي بسرعة. راح نحطه كما قلت لكم في بخاخ. كما تعرفوا باللي الغسالة ولا كانت يعني ماشي نظيفة من داخل، صدقوني حتى ولا استعملتوا منظفات غالية مش راح ينظف معكم الملابس، حتى ولا غسلت الملابس راح تجي فيها واحدة الريحة اللي كامل ما نحبوهاش. هكذا كما راكم تشوفوا. بعد ما ذاب لي هذاك القرص في وسط الماء راح نفرغوه في بخاخ. طبعا راح نوريكم الطريقة كيفاش تنظفوا الغسالة تاعكم والأجزاء اللي لازم تنظفوها باش تتحصلوا على نتيجة مليحة بعد ما تغسلوا الملابس تاعكم. هنايا هاي ليك الغسالة تاعي الشكل الداخلي كيفاش راهي، يعني هكذا من الفوق تقولوا راهي نظيفة وراهي نقية، وهي لا البنات الشيء اللي يخلي الملابس تاعنا يعني بعد ما نغسلوهم تجي فيها ريحة هذيك الريحة اللي ماشي مليحة ولا تخرج لنا البقع بعد ما نغسلوهم، هي انه كاين بقايا تاع صابون، الصابون اللي تستعملوه في الغسالة سواء السائل أو البودرة، يعني يدخل ما بين هاد الثقوب اللي راكم تشوفوا فيهم في الطنبور تاع الغسالة والجدار الداخلي تاعها، يبقى مع الوقت يشكل فطريات ويولي على شكل يعني بكتيريا، الشيء اللي يخلي رائحة ماشي مليحة في الغسالة تاعنا. نفس الشيء بالنسبة لهاد الجوا هذايا البنات، شوفوا مع انه يدي دائما على الغسالة تاعي مي اغفلي برك 15 يوم 20 يوم تلقاي هاد الحالة. الحاجة الأخرى تانيت هذا الفلتر هذايا بنات بزاف يغفلوا عليه، لازم البنات لازم يالو كان مرتين ثلاثة هكذا في الأسبوع تحليه وتنقيه جيدا. شوفوا الحالة تاعو حاشاكم على كل حال. طبعا راح نفتحه ونغسل هذا الشباك هذا تاعو جيدا، وبهذاك البخاخ طبعا اللي خدمناه هذه الطريقة. طبعا كنت شاركت معكم الفيديو غسل الغسالة بالتفصيل، راح نخلي لكم رابط ان شاء الله في صندوق الوصف، يعني شوفوا هذاك الفيديو باش ما نطولش عليكم هذا الفيديو هذايا ويجيكم طويل. وهنايا هاوليك بعد ما نظفت الفلتر جيدا وعاودت رجعت هذاك الشباك تاعو، هنايا نجيو لهذا الجوا هذايا بنفس البخاخ دائما. صدقوني هذا القرص هذا الخاص بآلة غسل الأواني رائع في التنظيف. طبعا راح نبخو كامل هكذا ساير داير، ونجيبو فرشاة أسنان تكون قديمة وتكون يعني ماشي حرشة، وننظفو جيدا هذا الجوا. كاين أخوات يعانيو يعني من واحد البقع هكذا تكون سوداء في الجوا، بهذا البخاخ راح تتخلصي منهم كامل. هنايا هاي ليك بعد ما حكيت هاد الجوا هدايا جيدا، قلت لكم هذاك البخاخ رائع في التنظيف، خاصة للناس اللي عندهم البقع السوداء ولا البنية في هاد الجوا تاع الغسالة. يعني غير تبخي هكذا تخلي شوية، لكن طبعا بقع قديمة تخليه شوية ومن بعد تحكيه يروحوا كامل هذوك ليطاش. نفس الشيء دوكا نجيو لهاد الدرج هدايا نحيوه بعد ما نضغطوا على هذيك القفلة ونبخو تاني بهذاك البخاخ، يعني نحيو كامل الرواسب اللي تكون تاع الصابون. انا حتى ولا كنت يعني موالفه تستعملي الصابون السائل راح تلقاي رواسب مع مرور الوقت، الشيء اللي يخلي تاني الغساله تاعنا ما تغسلش مليح.
وتخلي الروائح في الملابس بعد ما نغسلوهم. نفس الشيء بالنسبة للمكان تاع الدرج. هنايا بعد ما نظفت الاجزاء الخارجيه كامل تاع الغساله، الفلتر وهذا الدرج هدايا تاع المنظفات مع الجوا هذاك اللي يجي من داخل بهذا البخاخ الرائع. هنايا طبعا راح نوري لكم كيفاش تنظفوها من داخل وتشوفوا النتيجه بعينيكم. وهنايا هاي ليك باش نغسلوا الغساله تاعنا من داخل. راح نجيبوا نفس الشيء زوج اقراص من هذوك الخاص بغساله الاواني، وراح نحطهم هكذا في الطنبور مباشره، وراح نغلقوا على الغساله تاعنا ونبرمجوها. هنايا الناس اللي عندهم البرنامج يعني من 90 95 درجه شغلوها على 90 درجه. ما عندكمش هذا البرنامج تقدروا تشغلوها على 40 درجه. والا الا عندكم من الغساله كيما تاعي طبعا راح تبرمجوها مباشره في هذيك لاتوش اللي تقول لكم نيتواياج دو لا كوف. هذيك القفله تبقاو تعبسوا عليها واحد 3 ثواني هكذايا يعني باش تغسلوا روحها بروحها. والناس طبعا اللي ما عندهمش غساله الاواني، هاد لي باستي هادوما راهم يتباعوا يعني وحدهم، تقدروا تشريو هكذا 3 4 تخليهم غير للغساله. وكما راكم تشوفوا بعد ما برمجت الغساله تاعي طبعا راح تبدا في التنظيف. هنايا راهي الغساله تاعي بدات تدير في الماء وبدات تغسل. طبعا هاد لي باستي هادوما تاع غساله الاواني صدقوني المفعول تاعهم في التنظيف مفعول سحري، وراح تشوفوهم بعينيكم في الغساله تاعكم كي تجربوهم. وكامل هادوك الروائح اللي يكونوا في الغساله والترسبات تاع الصابون كامل راح تروح بهاد لي باستي هادوما. وهنايا هاي ليك الغساله تاعي بعد ما كملت دوره الغسيل تاعها نفتحوا عليها. طبعا شوفوا هنايا صدقوني بعد هاد العمليه هذه وهاد الاقراص اللي درناهم بعد ما تفتحوا على الغسالات تشموا ريحه النقاء وتلقاو كامل هذوك الروائح اللي ماهيش مستحبه ما بقاتش في الغساله تاعكم. وهنايا حاجه مهمه بعد ما تكملوا هاد العمليه طبعا راح نجيبوا شيفونه تكون نظيفه وتكون طبعا كما نقولوا النوعيه تاعها ناعمه، وتمسحوا كامل هاد الجوا هدايا. وهذا الشيء ضروري تستعملوه بعد كل غسله هكذا باش تبقى لكم دائما نقيه. وهنايا هاي لك الغساله تاعي بعد ما كملت كامل التنظيف تاعها. شوفوا النتيجه، نتيجه مذهله، نتيجه سحريه بهاد لي باستي هادوما. يعني كامل هادوك الروائح والترسبات اللي يكونوا كاينين في الغساله راحين يروحوا. وفقط هنايا نزيد نعاود لكم، قلت لكم هذا الجوا هدايا اللي يكون هذا على برا ضروري تنشفوه بعد كل غسله، تنشفوه جيدا وتخليوا الباب تاع الغساله مفتوح حوالي ساعتين 3 هكذا باش تنشف كامل من الماء اللي يكون فيها. شوفوا نفس الشيء بالنسبه للباب تاعها تاني تولى يلمع. وثاني ملاحظه بعد هذه العمليه ضروري تزيدوا تعاودوا تفتحوا هذاك الفلتر باش كامل الرواسب اللي يكونوا كاينين تاع الصابون يخرجوا مع الفلتر هذا. هكذا تولي الغساله تاعكم جديده والملابس بعد ما تغسلوهم تولي نقيه وما تكونش فيها روائح مزعجه. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال اعجابكم واستفدتوا به، وانا ما بقى لي الا نقول لكم الى فيديو واحد اخر بحول الله، والسلام عليكم ورحمه الله.